السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو البسيط ده ان شاء الله هنشوف ازاي نعمل تشارت بالشكل ده عن طريق فيجوال اسمه سينكي. انا استخدمته ان انا حطيت WPS الخاصة بالام بي واللوكيشن بتاعها، وقدرت اعمل لينك ما بينهم بحيث اعرف كل سيرفيس عندي بتخدم على اي لوكيشن، واشوف لو في حاجة ناقصة وايه المشترك. وبالتالي سهل عليا بدل ما كنت اراجع شيت اكسل بالشكل ده. فخلينا نبدأ. المثال بتاعنا بسيط جدا. ده ملف الاكسل جاي فيه ظاهر هنا الستراكشر ليفل، اللوكيشن، ديسيبلين، والورك تايب. زي ما عرفنا قبل كده ان الباور بي اي لازم ما تسيبش فراغات او ميرجد سيل. فنيجي هنا ناخد البيسمنت ده نختار لحد هنا الجراوند فلور لحد الروم اللي موجود عندنا. نيجي هنعمل من هنا فلتر، هنقول في الداتا فلتر ونختار البلانك ونعمل كده، نعمل go to special all visible cell only، نعمل delete row. بعد كده هنقول اظهر ده خلاص تمام. عندنا كده الشيت متظبط. هنعمل سيف للفايل، نروح لملف الباور بي اي بتاعنا، هننزل فيجوال اسمه سانكي تشارت. اوكي اد، نزل الفيجوال. هنيجي على الجيت داتا الاكسل WPS تحمل بشكل سليم. اوكي هنيجي نشيك على الداتا بتاعتنا مظبوطه ولا لا. الكلام ده احنا مش عايزينه. هنيجي على ترانسفورم. طيب ايه اللي حصل هنا؟ في داتا كتير عشان ممسوحه. طيب هنيجي على ترانسفورم داتا وهنقول له remove blank row. دي اول خطوه. الهيدر بتاعي مظبوط، العمود ده انا مش محتاجه. هنقول هنا دي remove close and apply. نرجع للصفحه الاساسيه. هضيف سلايدر. السلايدر ده هظهر فيه الستراكشر ليفل، وهخليه بشكل بريزنتال بالشكل ده. ممكن نكبر الخط شويه. الايتم هنيجي على الفيجوال الجديد بتاعنا اللي ضفناه. هقول له اظهر هنا ايه؟ اظهر هنا السورس بتاعي الورك تايب، واظهر في الديستنيشن اللوكيشن. طيب هنيجي هنا طبعا الستايزر هو جنرال، فهنخليه من السلكشن كنترول. هنقول له سنجل سلكشن. تمام. التشارت واضح جدا. هو في البدايه يبان ان هو معقد، لكن انا بالنسبه لي شايفه حلو جدا. قدرت 5 دقايق بدل ما كنت اراجع الشيت اكسل زي دوت طويل كده. طبعا هو الحقيقه هو ممكن يكون اطول من كده بكتير. تقدر تلخصه في شارت واحد يوضح لك مثلا تشيل ووتر مغطيه ايه الاريا، اللوكيشن مغطي ايه. لو في حاجه ناقصه هنا تبدا تراجعها بقى، تشوف ايه اللي ناقص. لو في حاجه عايزه تتظبط، طبعا انت ممكن تغير لوكيشن الحاجات ديت بحيث لو عايز تظبطها بشكل معين تكون مناسبه بالنسبه لك. ممكن حتى تحطها في النص هنا، او تخلي السيرفيس في النص وتقسم الجراوند والبيسمنت كل واحد في ناحيه. يعني في افكار كتير جدا ممكن تطلعها من التشارت ده. اتمنى تكون استفدتم من الفيديو.